او الله يبارك، فرخ العنبر جديد ما شاء الله. عندنا هنا ولد ديال الطوسي انديان. طيط الحميمات اللي برا الماكلة حتى اللي لداخل حتى هما، الله يبارك، الله يسخر. السلام عليكم الخوت، واحد التوليعه اليوم ان شاء الله في الحميمات. غادي نوريكم شنو كاين الجديد في السجنه. نعطيو الحميمات الماكلة، توليعه في هذا الصباح هذا، الله يبارك. هما الحميمات اللي برا راه حطيت لهم الماكلة. كاين الجديد الخوت في الحميمات لداخل. يلا دابا نحط لهم الماكلة ديالهم ونرجع معكم. بقاو معايا الخوت، متنساوش معكم لايك الفيديو متابعه. هيا الخوت الماكلة ديالهم هي دابا حطيتها. هما الحميمات كيساينو، الله يبارك. نوريكم الجديد اللي كاين ان شاء الله، وعاد نعطيو الماكلة كما قلت لكم. ها هو الله يبارك، هذا هو ولد ديال العنبر، وحطيته الزويجة اللي برا وفقس، الله يبارك. دعوا معنا الخوت، سخرنا الله فيه ما شاء الله. وعندنا هنا عاوتاني الله يبارك فريخ ديال طوسي انديان. ها هو الله يبارك، راه فقس حتى هو ما شاء الله، فقسها واحد، الله يسخر فيه. دعوا معنا الخوت ما شاء الله. دابا الخوت ان شاء الله نعطيو الماكلة ديالهم بعد ما وريتكم الوليدات والجديد اللي كاين. دابا نعطيهم هما الخوت الحميمات، الزويجة ديال الطوسي، الذكر ديال العنبر. اول فرخ ديال العنبر قداش ولا ما شاء الله، راه خو جاي ان شاء الله في الطريق، الله يسخر فيه. عندنا هنا عاوتاني العنبر راه عاودنا البيضين، عندهم البيض، الله يسخر فيهم ما شاء الله. توليع في الطوسي ديال انديان، الله يبارك ما شاء الله. نعطيهم دابا الخوت الماكلة ان شاء الله. وهي الخوت الماكلة ديالهم، الله يسخر. حتى الفريخ ديال العنبر ولا كياكل راسو ما شاء الله. طوسيان ديال برزطو ما نخرجو برا، الله يبارك. خرج الذكر برا لحقاش كيخليهم شي ياكلو. ما شاء الله. شوف تبارك الله الفريخ ديال العنبر حتى هو ولا كياكل. اول بيض ديالهم اخوت راهو، الله يسخر ما شاء الله. اليوم انا الخوت يسخرنا الله فيهم ان شاء الله. عندنا الخوت هنايا دوك الطوسي وديك النتوه الكحله ديال سيفيانوس، غادي نفرقهم ان شاء الله، غادي نحيدها له. كي باغي يبيض البيضة اللي كانت عندهم هنا لقيتهم ناضوا عليها خاسرة، ماشي مشكل. يلا الخوت هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. متنساوش معكم متابعه ولايك الفيديو. تهلاو فراسكم، نتلاقاو في شي توليعه جديدة ان شاء الله.